السلام عليكم. كالعادة نستناو les participants, on commence le live. Un seul participant, ça me suffit largement de commencer le live. Participez, on continue notre lutte, on continue notre combat, c'est pas facile, mais on va concrétiser بإذن الله المطالب نتاعنا اللي دائما نعاودها، هي دولة العدالة، دولة المساواة ودولة الديمقراطية، وين c'est-à-dire يكون تداول على السلطة وتكون حرية الرأي ويكونوا الأمور اللي مربوطين بالديمقراطية. Donc il faut participer ou partager parce que le trop de signal sur mon compte. مشارك واحد نبدا ال live, c'est pas un problème. Un seul participant. Je pense qu'il y a trop de signal, les notifications تاعي ما يطلعوش. كاين مشارك، donc on attend, il faut partager la vidéo باش ما ينقطعش. باش ما ينقطعش ال live، faut participer, poser des questions. وعليكم السلام ورحمة الله سيموري، ربي يحفظك. Donc اليوم j'essaie de développer او نشرح بعض واش c'est-à-dire واش راه يدور و chaque fois c'est-à-dire الحكومة او النظام اللي يسير مؤسسات الدولة الجزائرية في كل خطابات نتاع المسؤولين يتكلموا ويقول لك الجزائر راهي في خطر وكاين عدو يتربص بالجزائر و quelque chose comme ça. C'est-à-dire في كل خطابات نتاع المسؤولين نتاع الحكومة او النظام اللي راه يسير في مؤسسات الدولة الجزائرية يتكلموا ويقول لك الجزائر راهي في خطر وعدو يتربص معنا. احنا ن admettons، يعني احنا نقولوا كاين صح، نقولوا باللي صح كاين عدو يتربص بالجزائر حسب يعني الموقع تاع الجزائر وحسب اسباب الحروب اللي في العالم اللي هي البترول والغاز، وحنا عندنا البترول والغاز. Normalisation نتاع المروك avec les sionistes ثاني دير خطر. Qu'est-ce qui se passe في l'Afrique؟ روسيا باغية دير مشكل اوروبيا وراهي تاجج الهجرة الغير الشرعية من المالي وبوركينا فاسو، ورانا نشوفوا واش راه صاير في المروك واش راه صاير في تونس. Il y a un problème, il y a l'insécurité و il y a une menace pour l'Algérie. Admettons que il y a. Mais pour cela, لهذا il faut une mobilisation du peuple. لازم تعبئة الشعب. Il faut une mobilisation des politiques. لازم تعبئة نتاع السياسيين. حنا نشوفوا يعني النظام يتكلم بزوج لهجات. من يقول لك خطر الجزائر في خطر parce que نعرفوا بلي الجزائر كبيرة، c'est la porte de l'Afrique vers l'Europe. عندنا اسباب باش ياذونا اللي هو البترول والغاز، ونعرفوا بلي البترول والغاز هو سبب الحروب، les guerres modernes. La cause des guerres modernes هي des guerres modernes هي le gaz et le pétrole. وحنا عندنا donc الجزائر راهي في خطر، certes راهي في خطر، ورانا نشوفوا يعني qu'est-ce qui se passe. وكنت تكلمت بلي il y a un nouveau ordre mondial، كاين تخطيط جديد للعالم، يا نكون يا ما نكونش، نكونوا بتوعية الشعب بوحدة الشعب الجزائري. النظام يتكلم على الجزائر راهي في خطر، ومن كاين قمع، كاين عنف من النظام اللي هو راه تشوفوا الاعتقالات، راه بلع الجزائر، ما نمدوش رايه، المعارضة الصحيحة قامحه، ويقول لك كاين خطر، كاين خطر. لازم تعبئة الشعب، لازم وحده الشعب، لازم وحده السياسيين بالمعارض وباللي راه يحكم. في امريكا صراع كبير داخل امريكا السياسي بين الديمقراطيين والجمهوريين، les républicains و les démocrates، وكاين des milliers de الاحزاب وما يتكتلوا، يعني يتكتلوا حتى يخرجوا زوج احزاب. هذه ماشي الموضوع نتاعنا باش نتكلموا كيفاش واش راه صاير في المراكز، لكن كي يكون pour l'intérêt. او لمصلحة الامريكا يتكتلوا، يعني يديروا الوحدة بين المعارضة والنظام او الاحزاب اللي تحكم الجمهوريين، وفيها يعني فيها احزاب الجمهوريين، ماشي حزب واحد برك، الجمهوريين والديمقراطيين ماشي حزب، كاين des milliers تاع الاحزاب، لكن يتكتلوا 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 ويخرجوا يعني زوج احزاب. Donc quand il s'agit de l'intérêt national او لمصلحة الجزائر، لابد ان المعارضة والاحزاب اللي تحكم يتوحدوا. حنا رانا نشوفوا في الوقت اللي النظام او الحكومة اللي راهي تسير في مؤسسات الدولة الجزائرية يتكلموا ويقول لك كاين خطر، ونقولوا باللي كاين خطر. هذه فسرت علاه، لان كما قلت الجزائر c'est la porte des pays africains vers l'Europe، ورانا نشوفوا واش راه صاير في تونس وفي المروك، ورانا نشوفوا باللي روسيا باغية يعني دير لهم مشاكل تاع الهجرة en incitant les Maliens et les Burkinabés، ولا يسموهم بوركينا فاسو، ما نعرفش يسموهم بالفرنسيسه ها، و c'est-à-dire la cause، السبب اللي هو الغاز والبترول اللي كما قلت الاوروبيين يستحقوه بزاف، لان روسيا راهم مبلعين عليهم. Donc كاين un problème، لكن ب la mobilisation du peuple، لازم وحده الشعب، وحده المعارضين. ما يبقاش في الوقت اللي يتكلم لي على خطر على الجزائر مازالهم يعتقلوا، مازالهم يقمعوا الحريات، مازالهم اللي يتكلم يدير منشور في الفيسبوك يرفدوه. يعني كاين زوج عدو، عدو خارجي وعدو هنا في الجزائر. Donc pour faire face aux menaces extérieures qui menacent l'Algérie, il faut l'union du peuple algérien, il faut la mobilisation du peuple, il faut la mobilisation des politiques et l'opposition et le pouvoir en place. Il faut، هذا هو واش لازم باش نتصداو، لان رانا نشوفوا الشعب ما راهش جايب خبر. كاين تخطيط جديد للعالم، وحنا مازلنا ردا في الزيت، ردا في الحمص، ردا في الخبز. حتى مسؤولين كبار في الحكومة الجزائرية مازالهم يتكلمون على الخبز وعلى الاخر. هو الجانب الصحيح اللي هو السياسي. On a un problème politique، on a un problème de confiance. الشعب ما راش داير ثقة في الحكومة اللي تسير، لان ما كانش استقرار سياسي، ما كانش شرعية سياسيه. حتى يعني بعض الامور راهم يديروا فيها النظام، انا نمشي معاها، لكن ما كانش confiance للشعب. مثال يقول لك باللي faut pas conditionner، ما لازمش دير الزيت في 5 بوادن، و كما نقولوا سميد في 50 كيلو او شكاير كبار. عندهم الحق، parce que رانا نشوفوا الشعب. اليوم عقبت على كاميو تاع زيت، الناس تدي بالبوادن تاع خمسه، الناس تستوكي. Parce que علاه؟ Faut poser le problème، علاش الشعب ولا ملهوف على les produits كيما نقولوا soutenus او les produits de large consommation، او يعني يستهلكهم الشعب، مثال الزيت، الحليب؟ علاش؟ Parce que manque de confiance، parce que manque de confiance. الشعب كي تشوف النظام اللي يحكم فيه عنفي، يعتقل، دزاير حبس كبير، ما يديش confiance، يدي 100 ريتلات تاع زيت، يدي 20 كاميو تاع سميد. C'est manque de confiance، parce que il n'y a pas une stabilité politique. شعب باغي يدير سياسه، باغي ينتخب ناس اللي يمثلوه انتخاب صحيح، ماشي تبلاصي لي. هو ال problème وراه، هو ال problème وراه نظام عنفي. Faut libérer l'Algérie، il faut libérer l'Algérie politiquement. خليو الناس دير سياسه، خليه ينتقد. كان certes انا ضد القذف، ضد سب الاشخاص، لكن كي نتكلم على برنامج ما كش نتكلم على مسؤولين راهم حاكمين مسؤولية ما يعرفوش même pas يسيروا supérette، يعني هذا رايي. Donc pour faire face aux menaces، وكاين تهديد كاين، وتكلمت، سياسيين تكلموا، الجزائر c'est un pays très stratégique. هكذاك سكننا ربي في بلاصة استراتيجيه. مروك من il a normalisé les relations تاعو مع اسرائيل، واسرائيل على بالهم بلي حنا نكرهوهم كشعب، ما نحبوهمش. زيد les Russes incitent les Africains باش يهاجروا لاوروبا، باش يدير لهم المشكل. رانا نشوفوا واش صاير في المغرب، من ان الجزائر كبيره، ما قدروش يطلعوا الاخر. Quelques citoyens maliens و من بوركينا فاسو، ما فهمتش، ما على باليش واش يقولوهم بالفرنسي، معليش، ما قدروش يوصلوا. و d'ailleurs هنا الهجرة تجيهم صعيبة vers Marseille ولا الاخرين، donc هما ils ont choisi le Maroc باش l'Espagne او تونس باش l'Italie. وحتى كلام واحد اخر خطير راه يتكلموه سياسيين او بعض السياسيين نتاع الافارقه، راه يقول لك باللي شمال افريقيا نتاع الافريقيين، انتم روحوا l'Arabie Saoudite. وهذه رانا نقراوها وماشي سهله، ما تدوهاش بسهله. يعني كاين امور راهي تطبخ في التخطيط الجديد للعالم الجديد. وتكلمت، il y a un nouveau ordre mondial، كاين تخطيط جديد للعالم الجديد. هذو les grandes puissances، وتكلمت، حابين يقسموا هذو البلدان الكبار البليدات صغار، ديروا des provinces، des provinces. Faut faire attention. Donc il faut une mobilisation، تعبئة الشعب، تعبئة السياسيين، مصالحة سياسية، مصالحة بين الجزائريين. هذا هو العمل دوك نتاع الحكومة أو النظام اللي راه يسير في البلاد. هذا هو، ما لازمش نبقاو في الزيت امور راهي الشعب ما راهش جايب خبر واش صاير، حتى يطبطبوا لنا في التواقي تاعنا. Faut se réveiller، faut فيقوا واش صاير. Donc au moment où il y a des menaces وكاين la guerre de l'Ukraine، c'est une guerre mondiale. الناس ما جايبين اخبار، حبوا يمبليكيو tout le monde. وعندنا كما قلت سبب الحروب اللي هو البترول والغاز، وهما يحاربوا على البترول والغاز. العراق بترول والغاز، سوريا بترول والغاز، l'Afghanistan بترول والغاز، l'Ukraine بترول والغاز. Tout ça est lié au gaz et pétrole. حنا عندنا donc مش ساكين، donc مش ساكين. Donc على النظام هذا باش يرفع الحصر على الجزائريين، يفتح باب سد الجزائر، يفتح تعدد الرأي، يطلق المساجين باش يابيزي الامور، نخرجوا من ال langage نتاع الزيت ومن المشاكل الاجتماعية هذه، باش الشعب ما يديرش السياسه. لازم الشعب يدير السياسه، لازم الشعب يدير السياسة باش يفهم واش صاير، باش يفهم واش صاير. Les Africains ما راهمش هكذاك طالعين اللي كاين تحريض لتحت، كاين تحريض لتحت، ما راهمش طالعين هكذاك. Des milliers، راهي كارثة في les frontières sud و les frontières sud du Maroc et de la Tunisie. Plus حنا قلنا c'est très difficile parce que l'Algérie très large، plus الساحل الجزائري ما يخرجش عليهم، فرنسا مزيره. Donc يحبوا choisir المروك وتونس. هذا هو، pour faire face à une menace extérieure، il faut la mobilisation du peuple، il faut la mobilisation de tous les politiques. لازم تعبئة كل السياسيين، بالمعارضة، باللي راهم في الحكم، بالمليح، باللي ماشي مليح، باش نقدروا on peut faire face à la menace extérieure. ماشي لعب. ماريكان، des grandes puissances، راهم داخلين في الحرب، راهم دايرين حرب، ماشي قال لعب. تبعوا واش صاير، تبعوا واش صاير، كل واحد يخطط. قلت روسيا باغيين يديروا لهم مشاكل تاع الهجره. هام لك les Français خرجوا من مالي وخرجوا من بوركينا فاسو. وهما les Russes راهم ثم، راهم ينسيتيو في الغاشي باش يطلع باش. Donc حنا خطر علينا، حنا c'est une menace. Plus عندنا الغاز والخو ما يرحموناش. Donc il faut faire attention، وعلى النظام باش يفهم ال langage هذا، ما نبقاوش اعتقالات وبالخير ما يمدش رايو، وراشد نقاز تحت الحصار ما يمدش رايو، والسياسيين ما يمدوش راهم، ورشام حميده يلعب ولعب حميده. لازم tout le monde participe، لازم كل واحد او كاع نبارتيسيبيو. الشعب لازم يفهم، ما يبقاش يبدا في الزيت. او جاي رمضان، راهي خلات رمضان، صومو normal، كاس حليب ويلا، وراه المشكل؟ Déjà راني نشوف في حليب بدا منها نمشي قبيله، عقبت كاميو زيت، خمس رواتب 25 لتر يديها. قلت لكن واش راهم يديروا؟ وزير التجاره ولا des fois نتبعوا، كاين امور عنده الحق، لكن باه تبقى sur le terrain لازم confiance، il faut la confiance. La confiance باه ماشي بالعنف الحكومي، la confiance ب la liberté، بلي تحس راه مقلوطين الجزائريين كاع مقلوطين، ما قلتش مقلوطين، كاين امور، هم رفدوا فلان، هم داو فلان، هم هكذا وهكذا وهكذا، tout le monde a peur. اللي يدير j'aime لبلخير يخاف وراه خايف، اللي يدير j'aime رشد نقاز خايف، الدنيا كاع خوف. ويقول لك العدو راه يتربص بينا، العدو راه تربص منا بينا. لازم تهيي روحك، لازم confiance تاع الشعب. حنا ما راناش في guerre، وراك شوف واش صاير الحليب واش راه صاير في الاخر. عيب، بلاد مرفه كيما الجزائر ما كاين لا زلزله، لا طوفان، لا تسونامي، لا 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 الشر، رشان الحليب، الناس ملهوفه على الزيت. On n'est pas en guerre. Normalement les produits هادو كاينين، لكن شنو لب اللغز؟ هو la confiance. مسؤول كبير يقول للشعب لازم تدخلوا دراهم، ماشي بالقوه يدخل دراهم، ب la confiance. Faut que le peuple يدير confiance في الحكومه اللي سيرو. وهذه وشنو؟ C'est la légitimité، الشرعيه. Faut faire des élections libres. لازم الشعب يخير الممثلين او المسؤولين اللي يسيروا له البلاد، يسيروا له الشؤون تاعو، يحلوا له المشاكل نتاعو. مسؤول راه هنا باش يحل مشاكل الشعب، ماشي باش يسردها او يأججها. هذه هي، mais ما نعاودوش تدير واش صاير في الجزائر، manque de compétences، ما كانش تاهيلات. من 62، وقلت ونعاود نتكلم، كانت مقصوده، ما خلاوش النخبه، ما خلاوش الجزائر يحكموها ناس اللي عندهم في الدماغ، باش ما نكونوش حضاره هنا في باب اوروبا، باش ما ننافسوهمش في الصناعه نتاعهم، باش ما ننافسوهمش في الاختراعات نتاعهم، باش ما ننافسوهمش ونبقاو شعب استهلاكي، شعب غير يستهلك، شعب تاع ماكله، ما نديرو والو. هذا كانت prémédité، ورانا نشوفوا المسؤولين المستوى نتاعهم او واش راه صاير في البلاد. À défaut que les élites, à défaut que les compétences، ها المتأهلين يعني داوهم منا، وكما قلت سرقوهم منا او هجروا او راهم، لان هنا في الجزائر ما عطاهمش الامكانيات او اكاتوهم بقصد باش الجزائر ما ترفدش بالراس، لان sans élites، sans compétences ما تمشيش الامور. كما قالت maître وحده. Maître ما نسيتش محاميه، قريت قبيله ال post، عندها الحق. قالت لك واحد ما عندوش تاهيلات اخطر من الرشوه، اخطر من الرشوه. مؤسسه يسير فيها واحد ما عندوش تاهيلات اخطر من واحد يجي يحكمها وراشي مرتشي، بالك يشد مليون، بالك يشد طوموبيل، mais بالك يخدم. اما واحد اللي ما يقدرش يسير قطاع ويبقى راه يهدم، راه يخسر القطاع هذاك على سنين. Donc l'incompétence est plus كما قلت dangereuse que la corruption. Elle a raison, maître، ما نقولش اسمها parce que je cite pas les noms. Partagez si possible. Les Burkinabés, oui, les Burkinabés. Merci. سيدنا الرئيس غاضب، يعني أنا ما ندخلش في واش قال الرئيس الاخر، لكن نقدر نمد رايي. يعني président même في الامريكان ولا فرنسا ما كاش كيفاش ما يلحقوش الاخبار، ما كاش كيفاش ما يلحقومش الاخبار. عنده des conseillers، عنده les services de sécurité، هو le premier magistrat نتاع البلاد، هو المسؤول الاول او القاضي الاول للبلاد. Donc je me demande كيفاش ما يلحقوش الخبر، او لان عنده des milliers de conseillers، عنده صحافه، عنده فيسبوك، عنده les services sécurité يمشوا تحت الصلاحيات نتاعو. Donc انا je me demande كيفاش ما يلحقوش الخبر. Donc لان ما كانش برنامج، ما كانش تخطيط، يمشيو باش يرضيو الناس. هاي كان وقلت مازلنا في امور نقولها تافهه، يعني الجزائر بثروات، بالبلاد، بخلا دار الشر، مازلنا نتكلموا على الزيت ومازلنا نتكلموا على الحمص. يعني عيب، عيب، c'est honteux en 2023 avec un pays qui possède un quart de la richesse mondiale، مازلنا نتكلموا على الزيت وعلى الاخر، والمشكل طامه كبيره. مسؤولين، ما شفتش مسؤول يتكلم على les droits de l'homme، يتكلم على la mobilisation du peuple، la mobilisation de هكذا وهكذا pour faire face كيما قلت à la menace extérieure ولا au nouveau ordre mondial. ما شفتش مسؤول كبير يتكلم لي على الحمص وعلى الاخرين وعلى هكذا، parce que كيما قلت manque de confiance. Citoyen يشري 10 حليب صافي في النهار 40 مليون consommés تاع 120 مليون، ما يكفيهم حتى كفاي. انا راني مع الامور هذه، لازم ندير لا زيت، ما نديش 10. بصح المشكل راه في la confiance. الشعب تربى ما عندوش confiance parce que خدعوه بزاف. الشعب مكدس دراهم في الديار، وقلت faut changer la monnaie، عندي 70 سنه ملي قلت faut changer la monnaie، ما نصوتيش الاخرين parce que fait pas confiance. يقول لك يدوهم لي، يقول لك منين جاي، يقولوا لي منين جبتها، parce que à chaque fois يديروا قانون il n'est pas stable ويبدلوه غدوه من ذاك. Donc la confiance راحت. هدم ومن بعد ما تهدمش، دير قانون استثمار ومن بعد ما تستثمرش. Les lois تاعنا sont pas stables parce que علاه دايرينهم ناس غير شرعيين. الدستور يتبدل في كل دقيقه. Donc راحت la confiance تاع الشعب. على هذاك اللي تشوف الشعب ملهوف، دخلة تاع رمضان خلات زيت حمص، هو كاع كاس حليب تفطر ولا بقى في les habitudes تاعك واش كاين راه هذا هو. لكن manque de confiance parce que كل يوم. كل يوم قانون، هاو لغاوه، هاو مرسوم، هاو ما داروهش، هاو هكذا، هاو هكذا. حتى ال président يقول لك راني غضبان parce que ما خدموش، parce que les lois sont pas stables، parce que ما كانش احترام للقوانين، ما كانش احترام للدستور. الدستور من 62 تبدل خمس خطرات، من الامريكان من 1700 ما تبدلش، وما كانش اللي يبدل البترول، بدل الدستور الامريكي. بالك quelques rectifications يبقاو في اللب، ما كانش. حنا هنا اللي يجي بدل. Donc راحت la confiance، راحت للشعب. Oui، أنا قلت c'est-à-dire مشكل سياسي. الشعب كما قلت انت راه en otage par le pouvoir en place، ما مخلينوش دير السياسه، وحتى النظام اللي راه يحكم في البلاد ما راهش محرر سياسيا. ضغوطات من برا. Le peuple est otage de son pouvoir et le pouvoir est otage des grandes puissances. ما كاينش سياسه، كاين تبعيه. C'est pour ça que c'est le temps de la réconciliation nationale. Il faut une réconciliation nationale. ما بقاش تشوف معارض عدو. Il faut une mobilisation du peuple. تعبئة الشعب سياسيا. Il faut politiser ce peuple. Il faut maturiser le peuple. Il faut se libérer politiquement. Il faut se libérer. علاش نبقاو تحت ضغط فرنسي ولا تبعية للروس؟ On est un peuple. احنا شعب، عندنا ارض، عندنا بلاد، عندنا اعلام، عندنا شهداء، عندنا des sacrifices. ندخلوا في guerre، ندخلوا في guerre ورا مشكل. Donc tout le monde est pris en otage هنا في الجزائر. Et le peuple et le pouvoir lui-même. Il n'a pas pu se libérer politiquement. وقلتها واحدة خطرة. قلت لازم الاستقلال السياسي هنا في الجزائر. Pour cela كما قلت لازم une réconciliation, une vraie réconciliation nationale. لازم مصالحة صحيحة هنا في الجزائر. لازم سياسة معارض معارض، ما نديش الحبس. لازم la confiance تاع الشعب تولي، لازم la citoyenneté تولي، الوطنيه، المواطن لازم تولي عنده حب الوطن. Pour cela لازم la confiance. Pour ce faire, il faut libérer l'Algérie. Libérer. واحد يحس يخرج حبس حبس. Le pays est instable politiquement, surtout pourquoi il n'y aura pas de. Oui, parce que, c'est-à-dire, vous avez raison, M. Mouri, parce que on est instable هنا في الداخل. Donc, هما ils ne menacent pas indirectement parce qu'ils savent bien que l'instabilité crée un ennemi intérieur. يعني كي يكون البلاد ماشي مستقره سياسيا للداخل، هذاك عدم الاستقرار يدير عدو داخلي، يدير عدو داخلي. هما على بالهم qu'est-ce qui se passe à l'intérieur. C'est pour ça que قلت دوك حان الوقت باش نديروا مصالحه وطنيه، باش نخليو الناس دير السياسه، باش الوحده، باش نفيقوا للتخطيطات واش راهم يخططوا في الاخر، parce que le monde est géré par la CIA, par. des grands services de sécurité تاع الروس تاع الاخرين. Donc نهار كامل هما يخططوا. Donc حنا لازم لنا une réconciliation nationale، نعاودها، لازم مصالحه وطنيه، لازم يفتحوا السياسه، لازم يخلوا المعارضين بيناتنا نتكلموا، لازم الشعب تولي عنده confiance في النظام او في الحكومة اللي تسيرو، ولازم تكون حكومة شرعيه. هو ال problème وراه c'est كما قلت c'est la non légitimité du pouvoir اللي خلى الشعب الاخر، l'instabilité des lois، l'instabilité de la constitution، l'instabilité des décisions prises par ce pouvoir، par ce gouvernement، par changement le gouvernement، il change de loi، il y a un gouvernement، c'est-à-dire il y a instabilité عجب politiquement. هذا هو واش راه صغير في البلاد. Donc ما نطولش عليكم، قلت الامور ماهيش سهله. Il y a un nouveau ordre mondial qui s'installe dans le monde، يا نكون يا ما نكونش، نكونوا avec un pouvoir très fort، avec l'union du peuple algérien، avec une réconciliation. لازم اقتحام هذا الاصطدام واش صاير بين الجزائريين لازم يتقلع. لازم كما قلت maturiser le peuple politiquement، لازم توعيه الشعب سياسيا، لازم نخليو الشعب، surtout les étudiants، surtout الناس المثقفين، لازم نخلوهم يديروا السياسة باش نفيقوا واش راه صاير، لان c'est pas facile الامور، والجزائر كما قلت ماشي سهله. جينا في بلاصة très stratégique، عندنا كاع الامكانيات اللي تسبب لنا المشاكل، غاز، بترول، la situation géographique نتاع الجزائر، la situation géopolitique، des changements qui se repèrent en Europe، on est en face de l'Europe avec شريط كبير، مساحة كبيره. Donc ماشي سهلة pour l'Algérie. Pour cela il faut une réconciliation، il faut ce pouvoir يفهم باللي يخلي الشعب يدير السياسه، باللي ما يبقاش عنفيست، باللي ما يبقاش في الضغط نتاع الشعب، باش تولي ثقة et on peut faire face à toute menace venant de l'extérieur. Partagez la vidéo. السلام عليكم.